يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبشركم بالمهدي يبعث على حين اختلاف من الناس وزلازل، فأبشروا سيظهر بشرى الرسول في المواطن، وينهض منكم قاطن إثر ضاعن، نثير دفين العز من كل كامن، على رغم الخيشوم العدو المشاحن، ونسمو بأخلاق القرآن، ونرتدي رداء من العليا صافي المحاسن، نجدد رسم الدين بعد اندثاره، ونرفع من بنيانه المتطامن، ونرعى رياض العز من كل غارة، ونترك للبيقور مرعى الدواجن، وجاء الربيع وفجر بدا، سخي الشعاع عميم الجدى، فكل على ضوئه زغردا، ألا إن ظهور المهدي حق، فاسبق إليه كل من سبق. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تملأ الأرض ظلما وعدوانا، ثم يخرج رجل من عترتي أو من أهل بيتي من يملأها قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وعدوانا. يحثي المال حثيا ولا يعده عدا، يفتح الله له فتوحا فلا يبقى على وجه الأرض إلا من يقول لا إله إلا الله، يعمل بسنتي وينزل الله له البركة من السماء وتخرج له الأرض بركتها. هو رجل من عترتي يقاتل على سنتي كما قاتلت أنا على الوحي، يملأ الأرض عدلا ويفيض المال فيضا، يحبه ساكن السماء وساكن الأرض، وترسل السماء قطرها وتخرج الأرض نباتها، لا تمسك منه شيئا. يلتفت المهدي وقد نزل عيسى بن مريم عليه السلام كأنما يقطر من شعره. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان، هي بانتظارك في المقام الطاهر، فيها رجال نصروك وإنهم من خير أنساب وخير عشائر. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان، هي بانتظارك في المقام الطاهر.